مرحبا شباب، في شغله بس انه ليش كلياتكم عم بتحذرونا من هداك المسلسل ولا تحضروه؟ والله شو قال، اذا بتحضر اول حلقة ببيتك ثاني حلقة بتحضرها ببيت خالتك. مو صحيح هالحكي، وهي عمار اكبر مثال قدامكم، من اول رمضان لهلا عم يحضروا للمسلسل وما صار معه شيء، يعني عين الله عليه. ولك انا ولا كذب. ايه انت عمار شو بك امبارح بعيني اللي بدها تاكل الدود شفتك عم تشوفه للمسلسل. لا حول ولا قوة الا بالله. لك والله العظيم وحياة امي انا كنت عم قلب على الفيس يا وسيم، وطلعت معي لقطة بالغلط، طلعت منه فورا وما عاد تابعت شيء يا وسيم. ايه انا شكلي مخربط. ما بدك تقول قدام العالم يعني؟ ايه خلص شباب، انا شكلي مخربط وعمار ما بيعرف شيء عن المسلسل يعني. يمكن بجوز لانه ما شاف منه غير 9 حلقات، حقه الزلمة بس يكفيه كله بيشرح لكم عنه. ولك بغل بقى تجحيش. طب عمار لا بقى تجحيش، انا هالمزح بحبه لطيقه. خلص بمزح معك. خلص امسحوا للفيديو. الحيطان الى اذان. خلص اعتبرون حذف عم. كان ناقصنا حدا يطق لنا برغي عم يقول لنا شي شغله هلا. خلص طول بالك، نزل ايدك وقفنا. خلص روق عمار، يعني معقول زعلت من هيك قصة فاضية يا زلمة؟ لا عن جد بدي ازعل وسيم منك، لا عن جد يا زلمة انت لهالدرجة مسترخص فيني؟ لك شو بك يعني هذا مزح بتمزحه معي، انت قاعد عم تصور وتعمل لي. لك معقول نزل انا هيك فيديو؟ شو بك يا زلمة؟ والله عم نمزح مزح. لا يعني ما بتوقعتها يعني، بتعرف غلاوتك عندي انا، معقول مسترخص فيك انا؟ لك عمار بعدين عم نمزح يعني، بعرف انه انت ما بتشوف هذا مزح. ولك انت دب، انت مزح، هذا مزح، انت برايك بيناتنا بيناتنا امبارح ما كنت عم تتفرج عليه مزبوط ولا لا؟ يعني ما حكيت شيء غلط. يلا قول يا رب بدك شيء؟ حبيبي روح نفطر سوا. لك احلى عمار. والله عمار حول انت اقرا حبيبي. احلى عمار. يلا بدنا نحضر شيء، ها جهز لي حالك قريبا. والله بتعرف ليش؟ لانه عن جد كثير المتابعين تبعنا كثير تاخرنا اليوم. يلا يلا قريبا ان شاء الله. قول يا رب شوفك. حبيب القلب حبيبي عمار، نزلت حلقة من مسلسلك الجديد، لا تنسى تروح تحضرها. لا يا حبيبي تعال حاجز، تعال تعال.